السلام عليكم خوتي الجزائريين. الا تعقلوا كنت نقول لكم في القناة الاخرى، كنت نقول لكم باللي انا ما غاديش نستشفى في les Marocains والشيء اللي صرا عندهم. بصح انا على حسب ما راني نشوف les vidéos اللي راهم يطلقوهم على الجزائر هذه من مور الزلزال اللي صرا لهم، ça veut dire راهم باغيين نسبوهم وراهم باغيين يسبوا لهم كلش، الراسه نتاعهم، وباغيين يسبوا لهم حتى الناس اللي هي تحت الارض. انا هكا راني فاهمها، وهاودوا خوتي les vidéos وتفرجوا وسمعوا واش راهم يهضروا علينا. هنا تعرف بلي المروكي هو راه باغي نسبوا له الراسه تاعه، وراه باغي نسبوا له حتى الناس اللي ضربهم بالزلزال. دروك المروكي راه باغي نخرجوا له نستشفاو direct، والمروكي دروك راه في خاطره نمشي نقبض ال drapeau تاعه، drapeau تاع المروك تاع بوسبير، نمشي نخدم كيفاه هي وندير له صوالح vrai ماشي ملاح. المروكي دروك راه يعطيني الضوء الاخضر، راه يقول لي يا جزائري انا يا دروك حتى لو كتجبد لي الراسه تاعي عندي normal. اما المروكي غادي دوك نرد عليك غير ما تخافش. شو مروكي ال drapeau تاعكم الايام بيننا، انا مانيش راجل الا ما نرد لكمش الصرف تاعكم، انا مانيش راجل. صاي مروكي اتفرجوا خالتي معنا، اتفرجوا. المغرب باكمله نحن مجندون وراءك، ندربوا على ديك l'Algérie كاملة. شي هاد الحومه هادي اللي كتكون فيها حومه في مدينة سلا، عيب لي تخوي l'Algérie باكملها. الصحراء الغربية تحيا البوليزاريو. OK يا خويا، ما الصحراء الغربية علاه ما تروح تكون لك راجل اهبط تيندوف. وهذا الطحان اللي راه في فرنسا متخبي، هذا السمار اللي يطلع في القناة تاع الكيان الصوص يهضر، هذا راهم يستعملوه المخزن، الشعب اللي مساعدهم وخدام عندهم يخدم معاهم. اهبط تيندوف بالسلاح، va affronter l'armée، va affronter l'armée marocaine. انا اي اسمع يا عبد السمار يا الطحان، انا جزائري وانا نحارب المروك ونحارب الصهيون ونحارب كاع اللي راك باغيهم. يا الطحان يا الرخيص، انت ماشي راجل، الرجله كاع ما عندكش يا عبد السمار، انت مجرد طحان خائن عميل رخيص، والله غير رخيص. هما عايشين في باري في ليون. عايشين مع اختك عايشين، يعيشوا في باري، يعيشوا في la Chine، في المريخ. حنا الجزائر عندها اللي يدافعوا عليها. صاي يا الطحان يا الرخيص، زعما قدي لنا هكا زعما باش حنايا بالك مانيش عارف. روح روح يا الخاين، انت خاين. في المغرب ويقولوا تحيا البوليزاريو. تحيا البوليزاريو وتحيا الصحراء الغربية، والله ينعم بو الخونة المرخص اللي كيفك يا الطحان. الغربية يا هبط تيندوف اخويا. وهذه خاوتي راك تشوفوها دايرة الحجاب، دايرة الخمار، زعما باش راك فاهم، باش الناس بدي يقولوا او انها مسلمة راهي تهضر هاد الهضرة. وشوفوا راك فاهم شو كيشوهوا باش تعرفوا المراركه، هذه ما يخرج لكم الخبز من عند المراركه. شوفوا المروكيه اش تهضر، شوفوا اسمعوا خاوتي، تعيب لكم على الرموز تاع الدولة الجزائرية، تسب الجزائر. والله ما راني طالقكم، والله يا مراركه ما راني طالقكم، غادي نرد لكم الصرف نتاعكم كما ينبغي. والله العلي العظيم يا خوتي غير غادي نخدم ال drapeau تاعهم وتشوفوا اش غادي ندير، نخلفها الند بالند، ما كان ني الفتنة ني الشعر، الند بالند. تدخل عندي تقول لي الفتنة، غادي نجبد لك بواك ونجبد لك امك ونجبد لك جدك ونجبد لك اللي عزاز عليك. والله العظيم الا خلفتها. شتا السيد اللي كان داخل ال cosmétique ويعفس على ال drapeau تاع الجزائر، وشفتوا هذيك اللي كانت قابضه ال drapeau تاع الجزائر تجفف به. والله العلي العظيم غير الند بالند، والله العلي العظيم غير غادي ندير فيكم متير. الصبر غيامات فقط، يامات فقط، والرد سيكون مناسب لكم يا طحاحنة. دريحة البوال الشاف العقروش. الملك نتاعك هو البوال، وفارق بالخير هو البوال، والقيادة نتاعكم هما البوالين، يا المروكيه يا البوسبيريه. انتوما راكم تسبوا الجزائر، خاطر الجزائر قالت لكم نعاونكم وما قبلتوش المساعدة، على خاطر بغيتوا الكيان الصهيوني هو اللي يعاونكم لانكم صهاينة. هذه c'est bon راهي باينة. وانا من الاول كنت ضد المساعدة تاع الجزائر للبوسبير، كنت ضد، ولكن نتوما علاش راكم ديروا هكا؟ على خاطر راكم تشوفوا باللي ما كانش كاع الناجين، ما كانش واحد جبدو حي في المروك. هادوك les vidéos اللي يوريو لكم جبدو وحدين وتحت الانقاذ والصعاد وغير الكذب. الجزيرة complice بغات تشوه لهم الصورة بلي كاينين ناجين، وانتوما كذب في كذب، ما كان حتى واحد، كاع راهم ميتين يا مراركه، كاع ميتين، كاع ميتين. الملك نتاعكم زلزال ضرب عندكم وهو قاعد يتنعم في شوارع باريس وفي باريس، ومن بعد تجيو تقولوا لنا ما خصكمش مساعدة تاع ماكرون. ماكرون بواكم ماكرون يا مراركه، وراه جاي عندكم للمروك. ماكرون الاب نتاعكم. نتوما ولاد فرنسا يا مراركا، ولاد فرنسا، حنا بغينا نساعدوكم غير هكاك. انا تبون كنت ضد كي قال لكم نساعدكم، ضد، انا ضد. صاي نتوما مجرد طحاحنا وعملاء فرنسا، يا تلعبوها comme quoi ضد فرنسا. مانيش عارف اش غادي نقول لكم. كذابين منافقين خباثه، نتوما ولاد فرنسا مروكي، يا ما تلعبهاش. وراه جاي عندكم ماكرون وغادي تبوسوا له اللي راكم عارفين، غير ما تخافش. واش عند بالك حنا نتقبلوا المساعدة من هاد واحد جوج ولد ولا راجل؟ حنا ما تقبلوش مساعدات نتاعنا، حنا ما تتقبلوش مساعدات تاعنا. علاش راك دايرة بصح الخمار يا الصهيونية يا المروكيه يا البوسبيريه باش تشوهي الصورة تاع المسلمين؟ زعما comme quoi مسلمة راها ترد على الجزائر. طز يا طز، هاي هاي. واش عند بالك حنا نتقبلوا المساعدة من عند عدو ولا جود بحالك بواب؟ نعلة الله عليك يا الخامجه يا المنافقه، تفو عليك وعلى الراسه تاعك. باينة، لا باينة، قلبك عامر بالايمان. حاي روحي روحي حيدي هذاك الحجاب، حيدي هذاك الخمار، اقلعيه وخرجي كيما مداري تخرجي. الروتين اليومي وهادو les lèvres تاع راكي عارفه، الممثلات تاع راكي عارفه واش راكي فاهمه تاع التوحويح، وهادو اللي كي دايرتهم ها تاع الشيطان راكي فاهمه يا الفرخه يا ودايره زعما الحجاب. غير اللي يبغي يشوه الصورة تاع المراة المسلمة يلبس. منين جبرهم؟ جبرهم غير من الروكيات البوسبيريات الخانزات، خانزه فايحه. انت تسبي الجزائر والاخر قال لهم جندونا نحاربوا الجزائر. والله العظيم غير نقعروكم، يا كونوا رجال جندهم. يا الملك السادس المقعور يا الرخيص، دير باللي الجزائر هي اللي عطاتك هاد الزنزله، هي زلزلاتك، يا ردوا علينا. كونوا رجال الرب، كونوا رجال. ما كاش كاع رجال في المروك، ما كانش كاع رجال. زلزال ضربكم يا ربك، القوة تاعكم بانت. جيت تتمنيك انت تحارب الجزائر، انت تحارب بالقاره الجزائرية. والله لا غير نقعروكم يا مروكي. وما كانني منا وهاك، ما كانني امان استشفاشني والو. واسم غادي يصرى عندكم، غادي انا نعرف كش نرد، صاي نعرف كش غادي نرد. ونتمنيك بكم غاية الغاية مروكي يا ولاد بوسبير، غادي نرد عليكم غاية الغاية. صاي ما كان ني زلزال ضربهم ني الشعر، ربي غاضب عليهم هادو les Marocains، ربي غاضب عليهم. وراكم شفتوا في هذيك القرية اللي ضرب بالزلزال هذاك الحوز، شفتوا هو الطقوس اللي يديروها، ما نزعقوا ما والو، ما نكذبوا على نفوسنا. ربي عطاهم زلزال، ربي راه غاضب عليهم. هادو صهاينة يا خوتي الجزائريين، هادو صهاينة كاع ما يشفكش يا الجزائري، المروكي كاع ما يشفكش. انا راني نقولها لك ويدك فيه انت والمروكي اللي يشفك يدك فيه انت وياه. انا مهم راني نقولها لك، ما يشفكش كاع المروكي. المراركه راهم عارفين كاع راهم يديروا خباته وصهاينه، صهاينة. ضحكتوا فيكم العالم، قالت لك ضحكنا فينا العالم، على خاطر كي قلنا لهم نساعدوكم ضحكنا فينا العالم. العالم complet راه شاهد باللي الجزائر بغات تساعدكم، ولكن نتوما قبلتوا الصهاينة يساعدوكم، وقبلتوا الامارات تساعدكم، وقطر تساعدكم، واستقبلتوا اسبانيا تساعدكم، وبريطانيا تساعدكم. راك فهمتني؟ هذه هي. ورانا نشوفوا باللي ما كان حتى ناجين، غير راهم جاو يتصوروا عندكم les Anglais جاو يتصوروا، هذا ما كان جاو يتصوروا comme quoi جاو يسلكوكم، وجاو الصهاينة عندكم يتنعموا عندكم غاية الغاية، ويتكبروا ويديروا لكم هكا ويعرضوا باللي دخصوكم. براهم يديروا فيكم صوالح فري مقودين يا مرارك الصهاينة، راهم بينوا لكم باللي حنايا درجناكم، نتوما مجرد منبطحين، فاهم؟ ولكن الدولة الجزائرية كي قالت لكم نعاونكم ما قبلتوش، pas de problème. ها هو داك، شوفوا في ليبيا الحماية المدنية اش راهي دير تاعنا، شوفوا شحال من واحد جبدوه، جبدوا الجثث، جبدوا الحي، جبدوا كلش. بصح نتوما مراركه، نتوما خمم est-ce que كاش نهار هكا بينت لكم هكا نقولوا تسقطوا هذاك الطاغوت اللي عندكم، ما قدرتوش تسقطوه، فاهم؟ يا وجيو تقولوا تحاربوا l'Algérie، ايوا كونكم رجال، وليو رجال، صاي وليو رجال وبينوا شنقريحه بلي نتوما رجال، يا حاربوا l'Algérie.